راجع لعندها. لا لا محمد ليك في شيء اسمع في شيء جدي هلا، في شيء بالنسبه بيتعلق بمصير رهان. شو القصه؟ بدك ترجع تروح على المانيا؟ انا بدي ارجع اخذ مرتي، روح اقدم انا ورهان ونسافر برا، نسافر المانيا. كيف بده ياخذها؟ مش رايح لحالي يعني. عن اي طريق بده ياخذها؟ يظهرها تهريب يعني مثلا؟ كيف بدك تاخذها على المانيا؟ لا بقدم عادي، بنقدم شرعي يعني، بنقدم على فيزا شرعيه عادي. ايه فيزا شرعيه عادي؟ ايه طبعا، زي ما العالم كلها بتقدم نحن بنقدم. بده يحطها مع برتها يعني مثلا؟ طيب هديك بعدك متزوجها انت البولونيه؟ ايه بعده. هو انا ما فينيش اتركها البولونيه، هي عندي ولد، هي اول شغله، بس ما فيني اطلقها من لبنان انا، لانه هي طيب ورقها. كنت بالمانيا قعدت سنه ونص. بس هو جوازي كان لها مدني ببلدها، ما فيني اطلقها الا ما اطلع بلدها ونطلق فوق. فانا تاركها يعني انا بنيتي خلاص مطلقه يعني، وانا قاعد انه ما بدي، هي خلص انه انا تاركها. ايه وسجل ابنه ولد تحت يعني، طبعا انه بينه وبينه في ولد. ما بعرف، اساله له. والله جيبه قعدت سبقه. قديش عمره ابنك يا محمد؟ قعدت 9 سنين. جيبه 9 سنين؟ شو مسميه؟ ايفان. ايهاب؟ ايفان. سميته بولوني؟ ايه هي سمته. ايه طيب، وبعدك عم تصرف عليهم للام وللابن؟ يعني ايه، بس لما لا بصرف على الولد، من حقي. على الولد عم تصرف عليه؟ ايه طبعا من حقي، مجبور يعني. ببعث له من لبنان مصاري؟ ايه ببعث له من لبنان مصاري. طيب شو رأي رهان بالموضوع؟ رهان شو بدها تحكي؟ زي رأي كل بنت. شو يعني طب هيدا مصيرها حياتها كمان، شو انت كمان بدك جايبه قعدها شي سنه بلبنان للبولونيه؟ ايه، وكان بدي اقعدها مع بنتي وبنتي رفضت. مزبوط هالكلام محمد؟ هو اجت، نحن جبتها مشان انه انا يعني حكيتها باسلوب لحتى تجي على لبنان لحتى اخذ الولد منه. فهي عملت اعمال ما قبلتها انا على اساس انه عملت اعمال ما قبلتها وخيرتها بالسفر. هي كانت هي الوسيله الوحيده اللي بتقدر تطلعنا على المانيا، وهي اللي طلعتنا على المانيا اللي انا كنت عشان مصلحتك يعني انا جبتها على لبنان لحتى تسفرني هي معها، اسافر معها على المانيا. او بعد ما سافرت المانيا انفرقنا يعني عن بعض. بس هي اللي بتربطني بينه وبين انه انا ابني يعني، يعني مش ممكن اتخلى عن ابني. انه ابني لحال. طيب هلا ليك بهالوضع هيدا يا محمد، انت دعوت ام ايهاب تجي لهون على الاستوديو حتى تقول لها شو يعني؟ بدك تقول لها انه انا بدي اروح انا ورهام نروح على المانيا ونعيش مع الست البولونيه هونيك؟ لا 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 لا, لا. انا البولونيه اول شيء هي مع علاقه مع شاب ثاني يعني، مع خلص انا بينه وبينها زي الطلاق، انهم متطلقين. مش قبل هالمره قلت لي طلقتها وما طلقتها. لا بس وبعد على دمتك قبل هالمره قال لي حطلقها وما طلقها. على اساس انا مطلقها وخلص، انه انا تركتها، بس ما فيني اطلقها الا ما اطلع على هي هون واجبت. اسمع خليني اسمع يعني، ما فيني اطلع لهونيك، يمكن تعمل لي مشاكل هونيك اذا بدي انا اطلقها هونيك. طيب انت ليش ما طلقتها الى الان يا محمد؟ لانه جوازي مدني بينه وبينها ببلدها، فما بتطلق من عندنا من لبنان. طيب ما رحت لهونيك، قعدت سنه ونص هونيك، ليش ما طلقتها؟ لا ما قعدت بالمانيا، ما فيني، انا قعدت بالمانيا ما قعدت ببلدها. بدك تروح على بولونيا. ويمكن هي انت بتزوج معها ببولونيا. يمكن هي تعمل لي اي شغله تحبسني فيها وتوقفني. فانا دليتني بداريها لحتى وصلت المانيا، وبعدين تركتها تروح تعمل اللي بدها اياه. يعني انا قلت لها خلص. هلا بدنا كلمتين صدق منك، كلمتين صدق. انت يعني بين رهام والبولونيه مين مختار بالنهايه؟ انا اخترت رهان من الاول. انا لو مش عاوز رهان ما كنتش كفيت معها. ما كنت طلعت المانيا ودلتني بالمانيا، وكنت يعني كنت قلت لها خلص انا مش عايزك. يعني انا كنت فلتها من انا وبالمانيا، يعني ما فيش حد يخوفني يعني، ولا حد يضربني على ايدي. انا عم بحكي عنك ام ايهاب، بس فيك تحكي انت اذا بدك تقولي له. لا خلص، ما انت عم تحكي. طلعي فيه وقولي له. لا بس قولي له بدك تقولي له. انت اللي عم تحكي. عم بفهم موقفك انا وموقف الاهل بهالوضع، بس انت قولي له، احكي مباشره يعني. نحن بدنا نتصارح، بدنا يعني جايبها على لبنان وكانت حتقتل بنتي وهجمت على بنتي، كيف هلا بده يطلعها لفوق ويطلع فيها؟ ايه انت رافضه انه ياخذ البنت ويروح على؟ لا هو بده ياخذها، بس انا يعني خوفي على بنتي. خوفك على بنتك؟ ايه طبعا. ياخذها يحط لي هي هنيكي، انه شو يعني؟ ايه عم بيقولوا لي
بس هو عم بيقولوا لي انه بنتك هون حاطط براسه. هلا رح خليهم اثنين يصيروا عليكي. ايه خليهم. يلا بدي اشوفها لرهام. بليز خليها تدخل رهام. اهلا رهام. اهلا عيوني، تفضلي عادي. بتعرفيها الست هيدي؟ ما شاء الله كلكم جميلين هيك. شو الاساس طيب. تسلم. هيدي رهام. رهام. نعم. نحن عم نحكي بقى قبل ما تدخلي. محمد شرح الواقع، بس الوالدة عندها وجهة نظر تاني. الوالدة خايفة عليكي لأنه محمد عم بيقول وصل لها كلام للوالدة إنه محمد بده يروح على ألمانيا وياخدك معه، ومرته الأولى موجودة بألمانيا مع ابنه، ومرته قال متوحشة. الماما هيك عم بتقول بقى خايفة عليكي من مرته. خايفة علي يمكن تقوم دراكولا هي يعني؟ نعم. كل القد خايفان يعني. دراكولا هي مرتي يعني، كان الاولانيه مرت دراكولا يعني. ايه دراكولا شكلي في اوحش يعني، في عم داعش اوحش كان بخوف اكثر. اسمع يلي هجمت عليك مش حتهجم على بنتي؟ لا شو هي. حسبي الله. هجمت عليك بطولك وعرضك؟ هجمت عليك ممكن. إذا هجمت على بنتي ايه بالسكين هجمت على بنتي. بالسكين؟ طيب أنا بدي أسمع هلا رهام. رهام أنت موجودة مع محمد وأكيد قلبك بين شقوفين. يعني عندك زوجك اللي أكيد بتحبيه، وعندك أمك اللي أكيد إنك بتحبيها، ويمكن مثل محمد وأكثر أكيد. لا أقل؟ أقل؟ معقولة؟ ما بتصور. والله ما في بنت بتحب. والله باعتني وباعت بيا وباعت الدنيا كلها عشانه، يا ريته بيستاهل. الله. ما بيستاهل. ما بيستاهل. ما بيستاهل. ايه مظبوط ما بيستاهل. كلمة حلوة والله. كلمة حلوة. رهام بيستاهل ولا ما بيستاهل؟ والله بيستاهل؟ طيب بدك تطلعي بالماما وتقولي لها تحاولي تقنعيها، لانه نحن هلا بدنا نتصالح، بدنا نخلص، بدنا نقلب الصفحه بقى، بدنا نخلص قصه الكني والحما مش عارف شو، الصهر والحما، مش كني وحما، الصهر والحما. بحكي لها لنشوف. هاتي هلا لانه انا الصغيره بالبيت، فماما بس بتعرفني هي قلبها طيب يعني، وانا قلبي طيب، فهي دغري بتسمع مني. كيف؟ دغري الماما بتسمع مني عشان انا صغيره بالبيت، وهي إيه؟ كثير بتحبني يعني. بس ما هيقدر رح تسمع هالمره. بلا بتسمع مني لانه دراكولا دراكولا قاعد حدك، ومرته لدراكولا ناطرتك بألمانيا، بقى ما رح تسمع منك. هلا جربي شوف، تفضل احكيها. بتمنى يعني هي تقبل انه الصلحه. طيب قولي لي انت كيف العلاقه انت ومحمد؟ الحمد لله يعني منيحه. انت يوم واحد اشتكيت لاهلك انه انا كنت مقصر معك بشيء او غلطت معك؟ انا اصلا فيني شغله انه انا شو ما بصير يعني شيء بقلب البيت بضله بقلب البيت، لانه ما في حدا يعني هو يعني يصلح الامور يعني غير انا وياه. بتسمع من العالم وبتسمع من حد يعني دغري بتصدق مين ما يقول لها، دغري بتصدق بس انت ما شفتش بعينك، ما شفتيش يعني. شفت لما تيجي بنتك لعندك وتقول لك انه هو مزعلني وهو يعني بيضربني، هو مؤثر معي، هو ساعتها هي مع حق تعمل اللي بدها. لا ضرب ما بتضربها. يعني هي كل شيء يعني. ايه هي القرار بايد مراتي، لانه هي الوحيده اللي هي فيها. هو فعلا القرار بايد بنتك يا ست رمزيه، يعني بدنا تيجي بنتك لو مش مبسوطه تحمل حالها وبتمشي. لا انا ما عملت بقول تيجي لعند امها ما عملت بتخوف مليون دراكولا. ما عم بقول بيضربها. لا بس ما بيمد يعني بايده عليها. لا بدنا نحكي شغله انه البنت راضيه، ويعني اوكي كان عمرها 17 سنه لما تزوجت، هلا اسم الله صارت 21 22 سنه، يعني صارت في سن الرشد، بقى عارفه حالها. اذا مزعوجه ومتضايقه ما راح تقعد معه. اي مظبوط. كانت على الاقل سندها هو انت، كانت لجأت لك، بقى ما اشتكت من زوجها امامك شي مره؟ اشتكت شيء؟ ما بتشتكي. لا قال ما بتشتكي لانه بتستر. عملته ملاك. مش بستر انه في شيء بين انه هذا شيء خصوصيات بيناتنا، انه بقلب البيت، فنحن انه بنقدر نحله يعني. طيب في مثل بيقول هو انا بدي اياكم هلا بشغله.
بدي اياكم تحكوا مع بعض. شيك انا بدي اتسمع مش رح احكي. ها يعني كيف يلا رهام بتبلشي انت، تفضلي. بتمنى يعني انه تصالحيها هالمره ونكون يعني انا بتمنى انه نكون نحن كلنا يعني ما يكون في خلاف يعني بيناتكم. بتمنى انه تكونوا انتوا الاثنين يعني نحن انت تجي لعنا ونحن نروح لعندك، يعني ما يكون في فرق بيناتنا يعني. وتصالحيه يا محمد يعني تعتبريه مش جوز ابنك والمسامح كريم. مسامح كريم. محمد تفضل. انا بقول لها يعني علي صوتك. يعني انا حابب زي ما بيقولوا نسكر صفحه قديمه صارت وما عادش نحكي بالقديم، لانه اللي راح زي اللي فات مات. يعني انا بحب اللي نحكي بالحاضر هلا اللي هو الواقع، او كل شيء ننساه، يعني ننسى القديم، ننسى الخناقات وننسى كل شيء انه صايره بيناتنا، او نفتح قلبنا يعني قلبنا نفتحه لبعض ونفتح صفحه جديده ونسامح بعض ونقول يعني ما عادش نفتح المواضيع دي القديمه وخلاص، يعني كل شيء انتهى. يعني بتمنى انه هي تسامحني وتقبل الصلحه مني ونرجع زي ما كنا من زمان، يعني زي ما كنا زمان. يعني هي بتعرف انا بحبها كثير يعني لانه هي الوحيده ان اول ما تجوزت رهام فتحت، يعني هي اعطتني الحياه يعني ورجتني شيء انه بالحياه الزوجيه العربيه، انه لانه انا تجوزت قبل الاجنبيه غير لما تجوزت رهان. يعني حسيت مع امها انه هي الحما غير دلوقتي. شعرت انه في عائله يعني يعني ما دخلتك بالاسره وما حسيت حالي انه انا غريب. يعني فت عليهم ما حسيت انا غريب. عملتني معامله زي ابنها، زي يعني احلى معامله شفتها. يعني انا تمنيت انه الحياه هيدي الحياه انه تتابع معنا، انه تتابع بهالاسلوب. وفجاه هي ابصر شو صار، يعني شو صار بيناتنا واختلفت الامور. فانا يعني بعرفها غير هيك، هي انه مرحه وبنحب المزح والضحك. لا مرحه هي ما شاء الله عليها وذكيه. يعني وهي حلو الحما لما تكون ذكيه. وهي لما يعني تعصب وتسمع كلام العالم هي اللي بتغير، يعني بغير عقلها. وبتمنى ايهاب اسمعناهم. انت بدك تحكي هلا من موقع الام. بدك تقولي اولا شو تعليقك على كلامهم، وثانيا انت شو شروطك مثلا، مش شروطك بالنسبه لإلك بس شروطك بالنسبه لبنتك. تفضلي. يعني بتمنى يكون صادق، مش مثل كل مره. ايه بعدين ان شاء الله يصدق. ان شاء الله يصدق. ليك ان شاء الله. انا بوعدك انه نحن رح نتابع الموضوع معه ورح نضلنا مراقبينه بنشوف، ولكل حادث حديث. بس هلا انت بدك ترجعي العلاقه مثل ما كانت، ترجعي تحضني بنتك هيك بنقاء بمحبه، وهو كمان تسامحيه. لا انا بنتي ما بكرهها يعني لا شو ما طلع منها، تعتبريه واحد من العائله. بنتي ما بكرهها. تعتبريه واحد، بدك تساعديه كمان هو. ما هو تيخلص من هالكابوس دراكولا بدكم تساعدوه انتم شوي. ما هذا صهركم. شو بدنا نساعد؟ هي دراكولا. اذا هو مكمش فيها شو بدي ساعده؟ هو لا ما بعتقد مكمش. لا حرام. هلا قال وبريم بنتك قالت كمان. شو انت بتعرفي اكثر من بنتك؟ العلاقه بين شاب ومراه بتعرفي انت شو اكثر منها؟ لا ما بعرف. ما هي عارفه انه تركها لهديك خلص تعال. هو شو ما بيقول لها بتقول له ايه؟ يعني متى هو شو اللي بيثبت له انه ايه؟ غبيه بنتك يعني عم تقولي؟ لا منا غبيه. لا أمورة. اوقات الحب بيعمل قلق. أمورة ورقيقة وحلوة. اوقات الحب بيعمل ما إلها 4 سنين يا شيخة، حلا تفتح يعني. يضرب الحب 4 سنين بيغمى واحد بيعمى شهر شهرين سنة، 4 سنين كان حلا تكتشفوا بقى، اكتشفته. هلا شو بدك تعملي؟ بدك تفتحي هالستار تسامحي ولا لا؟ شو؟ شو يا رهام؟ أنا حأحكي كرمال عيونك.
تسلمي. كرمالك هارجع اتصالح انا وياه. ماشي. سامح. المسامح كريم. مسامح كريم. هلا بتشكر منيح. تفضل تفضل عم نسمع. سامحيني حقك علي. طلعي فيه. هيا طلعت فيه. لا شو مش مشتاقت له كثير. شو هالصلحه هيدي اللي عملتيها يعني؟ من دون نفس. ما عادش غريب يعني زوج بنتك. ما بعرف جوز بنتي. شو لا بدنا نصفي النية. لا معي سلمت عليه وتبركت. بس سلام. لا هيك بدها تضل القصة. هلا نية ليك صارت الصلحة، صار اللي بدك اياه منيح. انا بس طلبي انه انت تقوم بجهد اكثر. عليك انت يا محمد تقوم بجهد اكثر، مسؤوليتك هيدي. انت طلبت الصلحة بدك تكمل حقها مثل ما قلنا نحن. هيدي وهيدي خايفة على بنتها على اولادها. بعرف بقى بدك تتصرف على هذا الاساس. اوكي؟ يعني صحيح انه بعدها شوي باردة، هيدا حقها. المهم انه كمان رهام انت عليكي مسؤولية انك تلعبي دور. ايه؟ شدي همتك. ايه؟ يلا انا بتشكرك يا ست. اهلا. شكرا على مجيئك. اهلا وسهلا. شكرا حبيبتي. شكرا. تفضلوا سوا. تفضلوا سوا. لا انا مطمن بالي انه رح تروق الامور ان شاء الله وبتتحسن الى افضل وبيعالجوا الموضوع. الى اللقاء في قصص جديده مع المسامح كريم. الله يسعد كل أوقاتكم. أكيد كلكم شفتوا فيلم حسن ومرقص بطولة العملاقين عمر الشريف وعادل إمام. القصة اللي معنا الآن فيها شوي من هالفيلم الجريء والعبقري، فيها شوية حب على استلطاف على تقاليد على مشاكل. باختصار القصة بين شاب مسيحي وفتاة مسلمة. رح نتابع كل تفاصيلها بعد ما نستقبل فاطمة عبد الرحيم. ايه اخبارك؟ الحمد لله. كله تمام؟ الحمد لله. انت منيحه؟ الحمد لله. عم تشتغلي؟ الحمد لله. عم تشتغلي وكله تمام؟ الحمد لله. يعني بس تقربي القصه شوي لانه هيك قصص هيدي بالخيال نتفي. فاطمه هي فتاه مسلمه عايشه مع اهلها، هم جيران لعائله مسيحيه. بالعائله المسيحيه في شاب اسمه مينا اسم قبطي مسيحي في مصر. بقى صار في صداقة وعلاقة ومحبة يعني بين الطرفين، بين فاطمة ومينا. يعني صار في حكي شيك، صار في حكي. البنت مسلمة الشاب مسيحي. هيدا موضوع بمصر يعني في شوية حساسية. مش عارف اللي حصل انه اضطرت فاطمة تترك الحي، تترك اهلها وتبتعد عن المكان من هونيك، وانقطعت شوي العلاقة بينها وبين عائلتها وبينها وبين مينا. اليوم حبت فاطمة تجي على استوديو على المسامح كريم لحتى تقول شيء لمينا. انت جاي تقولي له انه
يعني نحن اصدقاء، نحن ربينا سوا، نحن من بيئه واحده. ايوه. ونحن مش عارفين، ما فيش خلاف بيننا وبين بعض. انا مش عارفه حالي ولا مره فرقت انه انا مسلمه وعايدوا اهلك مسيحيين وغيره، انتم عايشين متخالطين. أيوة. زي الاحوال بمصر دائما يعني بين كل العائلات. هي هيك، هي هذه مصر. فانت تعبير صادق عن هذا المجتمع المصري. انت ومينا. والله انا كنت جارته يعني لغايه 3 سنين فاتوا، ولما نعم. لقيت كده وفي مشاكل بيننا وبين اهلي، مشاكل مع اهلي، ان هو على طول بقى كان بيتعرض لي وانا جايه من الشغل وان هو يعني عايز يرتبط بيا، فما ينفعش طبعا الارتباط. نعم. اهلي عملوا مشكله وهو برضه حب ان هو يعمل كذا مشكله معاهم. نعم. ايوه. يعني فانفصلت، سبت الحي اللي انا ساكنه فيه كله عشان يعني برضو اكراما لاهله، لاني برضو كان يعتبر ان احنا كنا عيله واحده، اهله واهلي فما ينفعش هو ليه دينه وانا ليا ديني، فما نعم. ينفعش خفتوا انه تتطور العلاقه يعني. والاهل يمكن خافوا. والاهل واخواتي عملوا معاه مشاكل، اهلي عملوا معاه مشاكل كذا مره نعم. وهو حب ان هو يعمل معايا مشاكل كتير انت بينك وبينه صار في استلطاف. صار في استلطاف. بس طبعا هل كان اخويه. لا، رغبه بالزواج ذات يوم؟ لا لا لا، هو كان عايز يرتبط فيك. يرتبط بيا، بس طبعا اهله، وهو